السلام عليكم. في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش انني نعرف براسي، وكيفاش انني نحيي شي واحد، كيفاش نسلم على شي واحد، وكيفاش نودع شي واحد. في هذا الفيديو غادي نزيدو question اخر اللي هو where are you from. Where are you from كنخدموها باش نسولو شي واحد منين الاصل ديالو. نشوفوا هذه conversation. Hello, I'm المهدي, what's your name? Hello, my name's Mohammed. Oh, where are you from, Mohammed? I'm from Morocco. Oh, really? I'm from Morocco too. Oh, nice to meet you. Alright, شفنا باننا الا بغينا نسولو منين شي واحد الاصل ديالو كنقولوا where are you from، وهو كيجاوب I am from. I am from الدولة او لا المدينة. I am from Morocco او لا I'm from Paris. دابا غادي نشوفوا كيفاش نسول على الاسم ديال شي راجل ولا شي ولد ومنين الاصل ديالو. نسول على الاسم ديال شي مراة ولا شي بنت ومنين الاصل ديالها. انا I say وكنقول what's his name، وكنجاوب his name's محمد. Where is he from? He's from الرباط. ولا ما عرفتش فين كاين الرباط كنسول واحد السؤال اخر where's الرباط، كنجاوب عليه it's in Morocco. ولا بغي نسول على شي مراة او شي بنت كنقول what's her name، وكنجاوب her name's Lina. Where is she from? She's from Paris. Where's Paris? It's in France. يعني في عوض ما نعاود Paris is in France كنعوض باريس باش ب it. الرباط is in Morocco كنعوض الرباط ب it. في عوض ما نقول الرباط is in Morocco كنقول it's in Morocco. Paris is in France, it's in France. وهكا عطيتك ثلاثة ديال questions. What's his name? His name's محمد. Where's he from? He's from الرباط. Where's الرباط? It's in Morocco. What's her name? Her name's Lina. Where's she from? She's from Paris. Where's Paris? It's in France. فهاد السلسلة ديال الدروس غادي نحاولوا نديروها دروس تفاعلية بيني وبينك. دابا غادي نسولك questions وانت غادي تجاوبني قبل ما نعطيك الجواب الصحيح. Hello, I'm المهدي. What's your name? Oh, nice to meet you. Where are you from? Where is it? What's his name? Where's he from? Where is it? What's her name? Where's she from? Where is it? Good job. إلا شفتي راسك بأنك تفاعلتي معايا وكانوا الأجوبة ديالك صحاح دير like باش نعرف شحال من واحد تفاعل معايا في هذه ال conversation. وفي المرحلة الأخيرة ديال هذا الدرس غنعطيك جوج ديال الجمل، وحدة صحيحة وحدة خاطئة. وقف الفيديو واختار الجملة الصحيحة قبل ما نعطيك الجواب الصحيح باش تتأكد بأنك راه بديتي كتستافد وبديتي كتصحح الأخطاء اللي عندك ديال ال English. ولا كان عندك اي تساؤل قولها لي في ال comments باش نجاوب عليه في الفيديو الجاي، ونشوفكم في الفيديو الجاي.